بطة بطة بطة. وين بطة؟ وين بطة؟ لك لك بطة هونيك. ها. لك هيدي بطة لك يا ابو سليم، لك بطة يلا. طيارة؟ لك طيارة، لك هيدي بطة. الله يساعدك كمان صلت عيونك سيس بطلت تعرف البطة من الطيارة. ليك بطة. ايه صحيح. الله عليك. شو هذا اللي نازل من السما من فوق؟ هون ليكو ليكو فوق. شو هذا؟ قوم لحتى نشوف هو. قوم. لا بقوم ولا برجع، هذا مدري وين نزل ورا الجبل هونيك. الله يرضى عليك، يقوم يكون في شغله، قنبلة ذرية، شغله تنفجر. ولك عامل لي حالك باص عبضاية تضيع على الفاضي. قوم لما نشوف. قوم. يا خلي انا جبنات الضيعة، الله يرضى عليك خليك انت قبضاي ضايع. لك يا ابو سليم فليت على البالوده، فليت البالوده والاكلات هون وقمت نندوب. قوم لا قوم. ولك وين بدي طير طير طير. لك شو هيدا؟ طيب يا ابو سليم انا بعرف شو هذا، شو مقري. يا ابو سليم. شو اللي عم يفتن؟ شو ها؟ شكلها نزلت من فوق من السما وهبطت هون، شو هي عامله؟ هذا لغم، لغم يا ابو سليم، لغم. ليه اخوة انت لغم بينزل من السما؟ لك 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 إلها طيقان، وطلع بقلبها في مثل ايه؟ مثل مكانات التصوير. هيدي غواصه لك يا ابو سليم، غواصه. لا لا كمان في وحده فيها مثل اذا واحد له عين واحدة عم يطلع هيك. يا يا ابو سليم خليك هلا نروح على الحمام وقصدي. شو وين صرنا؟ وين صرنا؟ عملنا شو ألف وقف. وقف لك يا ابو سليم مسيلة حتى نروح. لك طول بالك شوي لنشوف شو هيدا. ليكو ليكو ليك ليك. فتح باب، فتح باب. بدك اعمل لك امثلة لنروح. وقف لنشوف اشو في بقلب هالباب. وين بدنا نشوف؟ وين بدنا نشوف؟ شو قص؟ ولك يا ابو سليم ما بدي. هيدا يا ابو سليم، لك قطعت لي قلبي، شو قصتك؟ لك يا ابني لا تفوتني بهالباب يا ابو سليم. يا ابني انا فوتك الا لنفوت نشوف اشو في هون بقلبي وفتني. طيب امشي. يوم الحونة. مين حضرتكم يا خيي؟ نحن من كوكب الشيكا شيكا ودق يا مزيكا. يا سلام. يلا ابو سليم امشي لنمشي لنظهر، الله يوفقك امشي يلا. ما حدا يتحرك قبل ما تمالحونا. خيي لا بدنا نمالحكم ولا تملحونا. بدك طول بالك شوي. ايه شو هيدا؟ عش؟ هيدا دجاج. ما بتحب الدجاج انت كول؟ لا انا ماني جوعان ابو سليم. وانا ماني جوعان. لك يا ابني. ما حدا يظهر قبل ما تمالحونا. طيب لك يا ابو سليم كلك سقفه، انا ما باكل الزيت الا مشوي على الفحم. هذا مشوي على الفحم لك مشوي على الحجر. ولك كل عمرك بتاكل زيت، هلا بطلت تاكل كول، خلصتني منه. لتقوم هالشاشه لا بردة ومنزوعه وفاسده. كلك سقفه، الله يوفقك.